النصيحة اللي نقدر نقول لك، خليك في الرموك ديالك، لان المستوى ديال امين راه هو بزاف عليك صراحه، ووجهك تيبان طيب. المهم خوت، معنا خويا فاضل، كان boxeur في المغرب الخوت، هو اللي ترينا بيا دابا شي ايامات باش نفضيها لخويا تراكر بايلوت. خويا، شنو النصيحة اللي بغيت تعطي لتراكر بايلوت؟ هو النصيحة اللي نقدر نقول لك، خليك في الرموك ديالك، لان البنية الجسدية ديالك راه تتبان، وبالنسبة للمستوى ديال امين راه هو بزاف عليك صراحه، ووجهك تيبان طيب، فهمتي؟ ما تقدرش يعني تنافس لواحد المدة طويله، وكنظن انك خاصك تنسحب من دابا. ياك؟ خاصك تنسحب. بلا ما يحاول، ياك؟ ما يحاولش، ما يفكرش، فهمتي؟ بلا ما تحاول تفكر. غادي نضحكوا عليه الجمهور. ما غضحكش عليه، ولكن هو ما عرفش معاه صراحه. ياك؟ ما عرفش معاه. صافي، سمعتي اخويا تراكر بايلوت، غنسحب احسن لك، ولا غتولي واكل شي قتله العصا وغتندم على حياتك الا جيتي عندي. ها نقول لك من وبغيتي تجي قدام هاد الناس لا، ما وقدام هاد تجيش، الجمهور. ما تجيش، ما تجيش. بلا ما يجي. ما تجيش. غيندم. ما تجيش، نخاف عليك صراحه. المهم اللي بغيتي تجي ديرها لي قد فمي، جي مرحبا بك.